من الشيطان الرجيم. سورة المجادلة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون غير القول والصواب وإن الله لعفو والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا وذاتهم لا يعودون بما قالوا وتحريم رقبة من قبل أن يتماسا ذلك معرفة والله بما تعملون خبير. ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا ومن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.